السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يكتب إلي الكثيرون من النساء والرجال، وكذلك يقولون شفهيا عند اللقاء: ننتظر مولودا جديدا فادع له. أو يسألون بماذا ندعو للمولود القادم، أو ما هو الدعاء الذي ينبغي أن ندعو به لتربية أولادنا الذين يتخطون مرحلة الطفولة ويدخلون عالم الشباب. وذلك لأنهم قلقون بخصوص تربيتهم، فيسألون كيف نربيهم ليبقوا ثابتين على الصراط السوي متشبثين بالحسنات والأعمال الصالحة. هذا ما يفكر فيه أكثر أفراد الجماعة بفضل الله تعالى، ويصبون اهتمامهم على تربية أطفالهم، أو على الأقل يفكرون في تربيتهم. وهذا فضل الله الكبير ومنته العظيمة علينا نحن الأحمديين، أنه بسبب إيماننا بالمسيح الموعود عليه السلام لا نفكر في حسنة الدنيا لأطفالنا في عصر تحيط رغبات الدنيا كل واحد منا، بل نهتم بحسنة دينهم أيضا. इस ज़माने में जबकि दुनिया की ख्वाहिशात ने हर एक को घेरा हुआ है, अपनी औलाद के लिए हम सिर्फ दुनिया की फिक्र नहीं करते, बल्कि दीन की बेहतरी का भी ख्याल पैदा होता रहता है। كما من الله تعالى علينا نحن المسلمين بشرط أن ينتبه المسلمون إليه ويعملون به، أنه في مواضع كثيرة من القرآن الكريم علم الأدعية وطرق التربية لكل المراحل التي يمر منها الطفل بدءا من الحمل، ونبه إلى مسؤوليات الوالدين. فإن واظبنا على هذه الأدعية والتزمنا بتلك الطرق في تربية أولادنا، أمكننا تقديم ذرية صالحة للمستقبل. एक नेक नस्ल आगे भेजने वाले बन सकते हैं।
لا شك أن تربية الأطفال ليس بأمر سهل، ولا سيما في هذا العصر الذي تواجهنا فيه يوميا وعند كل خطوة تحديات الشيطان المتمثلة في إغراءات شتى. وعليه فإنها مهمة صعبة للغاية، ولكن إذا كان الله تعالى قد علمنا الأدعية وطرق التربية، فذلك لكي ننقذ أنفسنا أو أولادنا من هجمات الشيطان إذا شئنا، ولكنه أمر يستلزم الدعاء المستمر والاستعانة بالله والجهد الدؤوب والسعي الحثيث، أي يستلزم ذلك جهادا متواصلا. وهذا ما يتوقع من المؤمن الحقيقي بأن ينقذ نفسه وأولاده من هجمات الشيطان من خلال علاقته مع الله تعالى، وأن لا يدع اليأس يتمكن منه فيتعب أو يقع تحت تأثير الأفكار السلبية جراء المخاوف الوهمية. لقد ظهر أمامي في الأيام الأخيرة مثال للأفكار السلبية في إحدى الرسائل التي قال فيها صاحبها: هناك سباق في العالم وراء جمع الأموال، وبلغت النشاطات غير الأخلاقية منتهاها، كما ظهرت أنواع جديدة للمخدرات وتنوعت استخداماتها، وأخذ الانحراف الخلقي يزداد في المجتمع. لذلك فكرت في أن أتزوج، ولكن الأفضل أن أبقى بدون أولاد. هذه فكرة يائسة وبائسة للغاية، وكأن أحدا يتكلم بمثل هذه الفكرة معترفا بهزيمته أمام الشيطان، معتبرا إياه منبعا لجميع القوى، وكأن الله تعالى ليس بقادر والعياذ بالله على أن يبارك في أدعيتنا وسعينا لتربية أولادنا وينقذ أولادنا وإيانا من هجمات الشيطان مهما سعينا إلى ذلك جاهدين ومهما دعوناه لهذا الأمر. وبعبارة أخرى، كأننا نطلق الحرية للشيطان وأعوانه ونوافق على أن تنتهي ذرية المؤمنين رويدا. هذه فكرة خطيرة ويائسة جدا، ولا يمكن أن يكون هو تفكير من آمن بالمسيح الموعود عليه السلام، ولا ينبغي أن يكون. لا بد أن نسخر جميع كفاءاتنا وقدراتنا لنكون جزءا من ذلك الانقلاب الذي بعث المسيح الموعود عليه السلام من الله تعالى لإحداثه في العالم. ولا بد أن نبث هذه الروح في أولادنا أيضا. لا بد أن نربيهم تربية حسنة، وندعو الله تعالى لتحقيق أهدافنا. ورغم الأرجاس والقذارات المنتشرة لن ندع الشيطان ينجح في مرامه بإذن الله تعالى، ولن نبرح حتى نقيم حكم الله في الأرض. فلا سبب لليأس، بل ثمة حاجة إلى العمل بطرق علمنا الله تعالى إياها بكل عزيمة ومثابرة. لقد علمنا الله تعالى في القرآن الكريم أدعية لنرزق بالذرية الصالحة، ومنها دعاء علمنا إياه من خلال زكريا عليه السلام، وهو:
رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. और वो दुआ ये है कि रब्बे हबली मिल्लत उनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। ऐ मेरे रब, मुझे अपनी जनाब से لقد علم الله تعالى هذا الدعاء وقال بأنني سميع الدعاء، لذلك ينبغي أن تقولوا أنتم أيضا اللهم أنت سميع الدعاء. لذلك ندعوك أن تستجيب دعواتنا وتهب لنا ذرية طيبة صالحة. فعندما يرغب أحد في الذرية الطيبة فلا بد أن يدعو الله تعالى. إضافة إلى ذلك ينبغي للوالدين أن يتحليا بتلك الأفكار الطيبة والأعمال الصالحة التي هي من صفات الصالحين والأنبياء. और नेक अमाल का हामिल होना चाहिए, जो नेकों और अंबिया की सिफतें वो इख्तियार करनी। أحيانا تكون الأمهات مهتمات بالأمور الدينية والعبادات دون الآباء، وأحيانا يهتم بها الآباء ولا تؤدي الأمهات مسؤولياتهن كاملة. إن الرغبة في الذرية الطيبة المصونة من الآثار السيئة المنتشرة في المجتمع والمحيط تقتضي أن يكون الزوجان أيضا يعملان الصالحات قبل نشوء هذه الرغبة في نفسيهما وقبل ولادة الأطفال عندهما. هناك واقعة من واقعات صحابة المسيح الموعود عليه السلام دعا فيها عليه السلام لأحد ليرزق بالأولاد، إلا أن حضرته عليه السلام قد اشترطه بإحداث هذا الشخص تغييرا طيبا في نفسه. لم يكن هذا الشخص أحمديا ولم يكن قد دخل في بيعته عليه السلام، ولكن ربما لبعض حسناته دعا له المسيح الموعود عليه السلام. كان هذا الشخص المنشي عطاء محمد جاب الضرائب. على كل حال يقول: كنت غير أحمدي وبعيدا عن الدين، وكان صديقي الأحمدي يبلغني دعوة الأحمدية ولم أكن أعير له اهتماما. ذات يوم طلب مني بكل تأكيد وألح علي أن أستمع لما يقوله لي وأتدبر فيه، فقلت له: إذا كنت مصرا على هذا فأطلب منك دعاء، إذا أجيب فسوف أتدبر فيما تقول. ثم قلت له: إنك تقول إن دعوات المسيح الموعود عليه السلام مجابة، فاطلب منه الدعاء لي أن يهب الله تعالى لي ابنا من زوجتي الأولى، فقد تزوجت 3 زوجات واحدة تلو أخرى طمعا في الذرية ولم تنجب إحداهن. فكتب الرسالة إلى المسيح الموعود عليه السلام على لساني، وبعد فترة قصيرة استلمت من المولوي عبد الكريم المحترم رسالة رد كتب فيها أن حضرة المسيح الموعود عليه السلام قد دعا لك وقال: سترزق ولدا بشرط أن تتوب توبة زكريا. يقول المنشي المحترم: إني كنت في تلك الأيام غافلا عن الدين أشد الغفلة، وكنت أشرب الخمر وأرتشي أيضا، فما أدراني ما هي توبة زكريا. فلكي أعرف عن توبة زكريا توجهت إلى المسجد، وحين رآني إمام المسجد استغرب جدا أنه ما الذي جاء بهذا الشارب إلى المسجد.
على كل حال طرحت عليه السؤال ولم يستطع أن يجيبني. ثم توجهت إلى المولوي فتح الدين الأحمدي في القرية الأخرى وطرحت عليه سؤالي، فقال: إن توبة زكريا أن تتخلى عن الغفلة عن الدين وكل حلالا وتمسك بالصلاة والصيام واحضر المسجد بكثرة. فبدأت العمل بهذا النص، حيث تركت شرب الخمر وأخذ الرشوة وبدأت الدوام على الصلاة والصيام. وبعد بضعة أشهر من ذلك بدأت زوجتي الأولى تبكي ذات يوم لظهور بعض التغيرات فيها، فدبرت لها الفحص من القابلة وهي أبدت الشك في أنها حامل. باختصار قلت بعد سماع قولها إني قد طلبت الدعاء من حضرة الميرزا، فهذه علامة الحمل ولا داعي للشك. وبعد فترة حين تبينت آثار الحمل أخبرت الناس أن زوجتي ستلد صبيا جميلا وصحيحا، فولد لي ابن في الحقيقة. وبعد ذلك بايعت وبايع عدد من سكان المنطقة أيضا. فمن الملاحظ أن الله تعالى حين يريد لأحد أن تكون له عاقبة حسنى تكون أمنيته في الإنجاب سببا لإصلاحه والتغيير الطيب فيه. وكان المسيح الموعود عليه السلام قد جعل إجابة دعائه مشروطة بإحداث التغيير الطاهر فيه. باختصار حين نردد دعاء زكريا لنا للحصول على الذرية يجب أن نحدث فينا تغييرا طاهرا أيضا. وأود أن أقص عليكم قصة شخص آخر أيضا، أنه قد ذكر للمسيح الموعود عليه السلام أنه طلب من حضرته أن يدعو له أن يرزق ولدا أو ذرية ليبايع. فخلاصة ما قاله له حضرته عليه السلام: إن دعواي أني أنا المسيح الموعود ولم أعلن أني بعثت لأسترزق الأولاد للناس. فكانت أوضاع هذا الرجل مختلفة تماما، وكان حضرته نبيا فأدرك بفراسته أن هذا الشرط قد يتسبب في عثار هذا الرجل. أما ذلك الصحابي فكان الله يريد أن يكون ختامه حسنا، وقد تكون له أعمال حسنة أخرى أيضا، فبشره المسيح الموعود عليه السلام بتلقي الخبر من الله بعد الدعاء بأنه سيرزق ولدا. لا يغيبن عن البال أنه لا يجوز وضع الشروط لكل طلب، فلا يصح أنه نجعل المبايعة مشروطة بقبول الدعاء بحقنا. فبعض الناس يكتبون إلي أيضا أنه إذا حصل كذا فسوف ننضم إلى الجماعة. فوضع الشروط على الانضمام إلى الجماعة ليس من قبول الدين في شيء، بل هو فرض الشروط على الله. فالله لا يهيئ لأحد لوازم الهدى نظرا لشروطه، فنحن بحاجة إلى الاهتداء وليس الله بحاجة إلينا. باختصار كما قلت، عندما ندعو الله أن يرزقنا الذرية فثمة حاجة إلى أن نحدث فينا تغييرا طاهرا أيضا. فنجد في سورة الأنبياء دعاء زكريا عليه السلام من هذا المنطلق أيضا، أي رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فالواضح أن الدعاء لحصول الذرية لم يكن للإنجاب فقط، بحيث يكون له وارثون يتولون أمورا مادية. كلا، بل الدعاء أن يرزق من الله ورثة يؤثرون الدين على الدنيا.
والبين أنه لا يدعو بهذا الدعاء إلا الذين هم أنفسهم أيضا يؤثرون الدين على الدنيا. أما المنغمس في الأمور المادية فكيف يدعو أن يرثه صالحون؟ إذا كانت امرأة تدعو أن تكون لها ذرية بدافع الرغبة الطبيعية للمرأة في الإنجاب، أو نظرا لتحقيق أمنية زوجها أحيانا، فهذه الذرية تكون سبب الابتلاء أحيانا. ولا شك أن الرغبة في الحصول على الذرية جائزة وصحيحة، لكن على المرء أن يدعو أن يكون له ورثة صالحون. فقد قال المسيح الموعود عليه السلام مبينا أن على المرء ألا يدعو ليرزق أولادا لمجرد الرغبة في أن يكون له ورثة، بل يجب أن يدعو أن تكون له ذرية صالحة وخادمة الدين، وإلا قد تتسبب الذرية في الابتلاء. إن ابتلاء الأولاد خطير جدا. إذا كان الأولاد صالحين فلا يوجد ما يقلق الإنسان. يقول الله تعالى: وهو يتولى الصالحين، أي أن الله بنفسه يتكفل الصالحين ويتولاهم. أما إذا كان الأولاد أشقياء وتركت لهم الملايين من الأموال فسوف يبذرونها في السيئات ويصبحون مفلسين فقراء، وسيواجهون المشاكل والمصائب المقدرة لهم. أما الذي يجعل رغبته توافق مشيئة الله ومرضاته يطمئن من قبل الأولاد. وما هي مرضاة الله؟ هي تقديم الدين على الدنيا. ولتحقيق ذلك يجب أن يسعى جاهدا ويدعو لإصلاحهم، ففي هذه الحالة يتكفلهم الله بنفسه. أما إذا كانوا أشقياء فليتركهم وشأنهم ولا يبالي بضياعهم. ثم قال عليه السلام في موضع آخر في الموضوع نفسه: كونوا بأنفسكم صالحين واضربوا لأولادكم نموذجا حسنا في الصلاح والتقوى، واسعوا وادعوا لجعل أولادكم متقين ومتدينين، وابذلوا جهدكم في هذا الأمر بقدر ما تبذلونه لجمع المال من أجلهم. يجب على الإنسان أن يسعى لتعليم أولاده الدين ولربطهم بالدين ولتربيتهم الدينية بقدر ما يسعى لكسب الدنيا. والحق أنه يبذل جهدا كثيرا للدنيا وقليلا للدين، لذلك يقع الناس في الابتلاءات والمشاكل. ثم يقول عليه السلام: يتمنى الناس أن يكون لهم أولاد، ولكن لماذا؟ في بعض الأحيان سمعت الأثرياء والمتمولين يقولون: ليكون لهم أولاد حتى يرثوا هذا العقار، وكأن رغبتهم في الأولاد هي من أجل العقار فقط كي لا ينتقل عقارهم إلى الأغيار، ولكنهم لا يعلمون أنهم حين سيموتون لن يكون لهم شركاء ولا أولاد، بل كلهم سيصبحون أغيارا. ثم علمنا الله تعالى في القرآن الكريم هذا الدعاء: وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. إني تبت إليك وإني من المسلمين.
هنا حيث علمنا الله تعالى الدعاء لإصلاح الأولاد، كذلك علمنا أن نكون ممن يطيعونه ويسلمون له. وحين يدعو المرء لأولاده فعليه أن يعمل بأحكامه تعالى ويطيعه أيضا، حينها يستجاب دعاؤه. فهذه مسؤولية كبيرة على الآباء والأمهات أن يواظبوا على الدعاء لإصلاح الأولاد ولتربيتهم، وكذلك أن يبدوا لهم نماذج حسنة. أما إذا كانت نماذجهم منافية لتعاليم الله تعالى ومعارضة لما ينصح به الآباء أولادهم، فهذا يعني أنهم ليسوا مخلصين وصالح النية في دعائهم أيضا. وإذا كان هذا عملهم، فلماذا يشكون أنهم دعوا كثيرا لأولادهم ومع ذلك فسد أولادهم أو أوقعوهم في الابتلاء؟ ثم علم الله تعالى دعاء جامعا في القرآن الكريم، وهو أن الذين يريدون اجتناب هجمات الشيطان ويجتنبونها، والذين هم عباد الرحمن، من ميزاتهم أنهم يقومون بهذا الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا الدعاء للأولاد والأزواج يجب أن يقوم به الرجال كما النساء. وحين يدعو الرجل والمرأة ليرزقوا أولادا صالحين، فلا تنتهي مسؤوليتهم بإنجاب الأولاد، بل كل من الوالدين أو الزوجين إمام في دائرته، ولن يؤدي هذا الحق ما لم يسلكوا بأنفسهم ضروب التقوى، وما لم يستعرضوا أعمالهم بالإضافة إلى دعائهم لأولادهم. فسر المسيح الموعود عليه السلام هذه الآية بالتفصيل، وقال في موضع: هناك هدف آخر أيضا من النكاح، وقد أشير إليه في القرآن الكريم في سورة الفرقان في قوله: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وهنا أيضا علم الله تعالى الآباء والأمهات أن يبدوا نماذجهم العملية بالإضافة إلى الدعاء، حيث قال: وجعلنا للمتقين إماما. وكون المرء إماما يعني أن يضرب نموذجا عمليا. لذا نصح الله تعالى في القرآن الكريم مع كل دعاء بالتكرار أنهم إذا كنتم تريدون إصلاح أولادكم فعليكم أن تنظروا دوما في أعمالكم. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يبين لماذا يتمنى المرء أن يكون له أولاد:
أو لماذا ينبغي أن يتمنى ذلك؟ وحين يتمنى الأولاد أو حين ينجب الأولاد فعليه أن يضع أمامه الغاية المتوخاة من خلق الإنسان. وكذلك يجب أن يستعرض أعماله ويقلق لإصلاح نفسه لكي يكون الأولاد أيضا صالحين. ولا ينجب الأولاد لمجرد أن يكونوا ورثة عقاره وأمواله فقط. كيف وبأي ترتيب يجب أن نقوم بهذا الدعاء؟ قد بين المسيح الموعود عليه السلام تفصيل كل هذه الأمور وقال: على الإنسان أن يفكر لماذا يرغب في الأولاد، لأنه لا ينبغي حصر ذلك في رغبة طبيعية كالشعور بالعطش والجوع، بل حين تتعدى هذه الرغبة حدا معينا فلا بد من إصلاحها. فإذا لم يصبح الإنسان بنفسه مؤمنا وعبدا ولم يحقق هدفا حقيقيا من خلقه ولم يؤدي حق العبادة كاملا، بل عاش في الفسق والفجور وارتكب ذنبا تلو ذنب، فأية نتيجة سوف تسفر عنها أمنيته بالحصول على الأولاد إلا أنه يترك خليفته ليرتكب الذنوب؟ فهل قصر بنفسه في هذا المجال حتى يتمنى الأولاد أيضا؟ فما لم تكن أمنية الحصول على الأولاد هادفة إلى أن يكونوا أتقياء ورعين ومطيعين لله تعالى وخداما لدينه، كانت الأمنية لغوا محضا، بل تدخل في المعصية والذنب. ويجوز أن يطلق عليهم الباقيات السيئات بدلا من الباقيات الصالحات، أي لن يكون أولاده الذين يتركهم وراءه صالحين، بل يكونون طالحين. وإن قال أحد بأنني أتمنى أولادا صالحين وخاشعين لله وخداما للدين، لكان قوله هذا ادعاء محضا إن لم يصلح نفسه. فإذا كان يعيش بنفسه حياة الفسق والفجور ويقول بلسانه بأنه يتمنى أولادا صالحين ومتقين، فهو كاذب في ادعائه. يأتيني كثير من الناس ويقولون: ادع لنا أن يرزقنا الله تعالى أولادا صالحين، وعندما أسألهم عن التزامهم بالصلوات يقولون: نحاول أن نصلي الصلوات كلها. فالذين لا يصلون حتى الصلوات المكتوبة فماذا عسى أن يكون مستوى كسبهم الحسنات الأخرى؟ يتابع المسيح الموعود عليه السلام ويقول: من الضروري قبل طلب الأولاد المتقين أن يصلح المرء نفسه ويجعل حياته حياة التقوى. عندئذ ستسفر أمنيته هذه عن نتيجة مرضية، ويستحق أولادا يعدون في الحقيقة مصداق الباقيات الصالحات. أما إذا كانت الأمنية فقط أن يبقى اسمه ويرث أولاده أملاكه وإرثه، أو يعد شخصا كبيرا، فإن هذه الأمنية بمنزلة الشرك في رأيي. ثم شرح عليه السلام هذا الموضوع أكثر فقال: هناك أمر آخر أيضا، أن الناس يتمنون الأولاد كثيرا ويرزقون بهم أيضا، ولكن لا نراهم قط يسعون لتربيتهم تربية حسنة وتدريبهم على حسن الأخلاق وطاعة الله، ولا يدعون لهم أبدا ولا يهتمون بمدارج التربية. أقول: يجب أن يهتم المرء بالدعاء لهم وتربيتهم تربية حسنة. يقول عليه السلام: أما أنا فلا أصلي صلاة قط لا أدعو فيها لأحبائي وأولادي وزوجتي. إن كثيرا من الآباء يعلمون أولادهم عادات سيئة، وحين يباشر الأولاد بكسب السيئات لا ينصحونهم في البداية ولا يحذرونهم، فتكون النتيجة أنهم يظلون يتجاسرون ويتمادون فيها يوما فيوما. أقول: لو لم ينبه الآباء أولادهم منذ البداية
يمكن أن يكون التنبيه بالحب والود أيضا، لا ازدادوا في ارتكاب السيئات رويدا رويدا. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام إن الناس يتمنون الأولاد كثيرا، ولكن ليس ليكونوا خداما للدين، بل ليكونوا وارثين لهم في الدنيا. وحين يرزقون بالأولاد لا يهتمون بتربيتهم، ولا يسعون لإصلاح معتقداتهم ولا أخلاقهم. أقول لا يجوز للآباء أن يقولوا إنهم لا يجدون وقتا من الأشغال الدنيوية، أو أولاده مشغولون في الدراسة، وبالتالي لا يهتمون بالدين بأنفسهم ولا يهتمون بتربية أولادهم، إذ لا بد لهم من تعليمهم الدين والمعتقدات. يقول المسيح الموعود عليه السلام لا يصلحون أخلاقهم. أقول للأخلاق مدارج مختلفة، فمثلا في هذا المجتمع مدارج الأخلاق مختلفة، ولكن المعايير التي علمنا إياها في القرآن الكريم هي أسمى بكثير من المعايير الدنيوية، وعلينا أن نحقق المعايير التي علمنا الله إياها، وما علمناه الإسلام، وما أثبته رسول الله صلى الله عليه وسلم بعمله. فتلك هي المعايير التي يجب أن نثبت عليها أجيالنا القادمة. يتابع المسيح الموعود عليه السلام: اعلموا أنه لا إيمان لمن لا يقدر علاقات القرابة، فما دام عاجزا عن ذلك كيف يتوقع منه صدور حسنات أخرى؟ لقد ذكر القرآن الكريم أمنية الأولاد كما يلي: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وهذا لا يتأتى إلا إذا كان الآباء لا يعيشون عيش الفسق والفجور، بل كانوا يعيشون كعباد الرحمن ويؤثرون الله على كل شيء. ثم زاد الأمر شرحا أكثر وقال: واجعلنا للمتقين إماما. فإن كان أولاد المرء أتقياء ورعين كان هو إماما لهم. إذن فهذا الدعاء يتضمن دعاء للحصول على التقوى أيضا، أي يدعو المرء لنفسه أن يوفقه الله للسلوك على دروب التقوى، وليكون أولاده أيضا أتقياء. ثم يقول عليه السلام: يجب أن يربي المرء أولاده بدافع الرحمة، وليس ليكونوا ورثة له، بل ليكونوا خداما للدين من منطلق واجعلنا للمتقين إماما. كم هو عدد الذين يدعون للأولاد أن يكونوا أبطال الدين؟ لا شك أن الذين يفعلون ذلك عددهم قليل، ومعظمهم غافلون تماما عن السبب وراء سعيهم للحصول على الأولاد. وكثير منهم يريدون أن يكون لهم وارث، فتكون جل رغبتهم منصبة على أن لا ينتقل عقارهم إلى خصمهم. ولكن اعلموا أن الدين يفسد تماما بسبب هذا السلوك، فيجب أن تكون الرغبة في الأولاد ليكونوا خداما للدين. فيجب على آباء الأولاد المنخرطين في مشروع الوقف نو توجيه أنظارهم إلى الدين كثيرا. ثم يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: إني أرى الناس لا يعملون إلا من أجل الدنيا فقط، أي يعملون بدافع حب الدنيا وليس لوجه الله. إذا كان المرء يريد الأولاد فيجب أن يجعل نصب عينه قول الله تعالى: واجعلنا للمتقين إماما، أي إذا رزق ولدا فليكن سببا لإعلاء كلمة الإسلام. فإذا نوى هذه النية الطاهرة فإن الله قادر على أن يهب له أولادا كأولاد زكريا. لكني أرى الناس لا يفكرون أكثر من أن يكون لهم وارث ليرث بستانهم أو أملاكهم، لكي لا يأخذها أحد الأقارب المشاكسين. أيها الشقي، لم لا تفكر أنك إذا مت فالصديق والعدو لك سويان؟
ويقول حضرته: لقد رأيت كثيرين يقولون: ادعوا لي بأن أرزق الأولاد ليرث أموالي كي لا يأخذها أحد أقاربي المشاكسين. فكأنهم يريدون الأولاد ولو كانوا أشرارا. هذا هو منتهى معرفتهم بالإسلام. وهذا الأمر شائع في عامة المسلمين شيوعا واسعا، ومن أجل ذلك يهتمون كثيرا بأن يرزقوا الذكور. ثم إن هؤلاء الذكور لا يعطون أخواتهم نصيبهن من الإرث، أو أن الآباء أنفسهم لا يعطون بناتهم نصيبهن من الميراث، بل يعطون أولادهم الذكور كل شيء، خلافا لحكم الإسلام. ثم إن هؤلاء الذكور يضيعون كل هذا الميراث. فهذه أمثلة نراها بكثرة في الدنيا حتى اليوم. وكما قلت آنفا، فإن على آباء الأولاد الواقفين في مشروع الوقف نو أن يهتموا بتربية أولادهم بوجه خاص، كما عليهم أن يدعوا لهم بأن يؤثروا الدين على الدنيا عندما يكبرون، وأن يكونوا من الواقفين حقا، وليس أن يحملوا لقب الواقفين فقط، وإذا كبروا قالوا للجماعة: إننا نعمل عملنا. كلا، من واجب الواقفين نو أن يستأذنوا الجماعة قبل البدء في العمل في أي مجال، ويسألوا ما إذا كانت الجماعة بحاجة لهذا العمل أم لا. فإذا أذنت لهم الجماعة فليقدموا عليه، وإلا فعليهم أن يقدموا أنفسهم للجماعة وفاء لعهدهم وعهد آبائهم بوقفهم خالصة لوجه الله تعالى. فيجب أن تكون أمنية المرء بالأولاد مع الدعاء والتفكير بأن يرزق أولادا يؤثرون الدين على الدنيا ويوطدون عز الوالدين والأجداد والأسرة. هناك أسر كثيرة هي من أولاد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، لكن هذا وحده لا يكفيهم. كثير من الأحمديين يخبرون بكل فخر بأنهم من أولاد الصحابة. لا شك أن هذا سبب عز وفخر، شريطة أن يكون هؤلاء يعملون الحسنات التي كان يعملها هؤلاء الصحابة. لا يكفي المرء أن يكون من أولاد الصحابة، بل من واجب الآباء أن يدعوا لأولادهم بأن يحيوا حسنات آبائهم وأجدادهم. وإذا قام الآباء بهذا الدعاء فسوف يراقبون أعمالهم هم أيضا، إذ لا يستطيعون بدون فحص أعمالهم تخليد أسماء آبائهم الصالحين. فعلى كل واحد من الآباء أن يفحص أعماله، وكذلك أن يدعو حتى آخر لحظة من حياته لأولاده بأن يكونوا من أهل الفطرة الطيبة والصلاح. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: إن نصرة الله إنما تحالف الذين لا يبرحون يتقدمون في الصلاح ولا يتوقفون في مكان، وأولئك لهم العاقبة الحسنى. وقال المسيح الموعود عليه السلام: من أجل العاقبة الحسنى على المرء أن يدعو لأهله وأولاده بلا انقطاع. ثم قال عليه السلام ناصحا إيانا نحن الآباء: اعملوا أعمالا تكون أسوة حسنة لأولادكم، وهذا يتطلب منكم إصلاح أنفسكم أولا. إذا كنتم صالحين ومتقين من الطراز الأول، وإذا أرضيتم الله عنكم، فهناك أمل أكيد بأن يحسن الله إلى أولادكم أيضا. لقد سجل الله تعالى في القرآن الكريم قصة الخضر وموسى عليهم السلام، وقال أنهما أصلحا جدارا ليتيمين، وقال: وكان أبوهما صالحا، ولم يذكر حالهما بل اكتفى بذكر صلاح أبيهما. فاسعوا لتحقيق هذا الهدف، فتمنوا الأولاد شريطة صلاحهم دائما، فيهيئ الله الأسباب ليعطيكم الأولاد
ويجعلهم من أهل الصلاح والرزق أيضا. فهذا هو المبدأ الأساس الذي نبهنا المسيح الموعود عليه السلام إليه مرارا، وهو شرح لحكم قرآني في الواقع، ألا وهو أن نموذج الآباء هو الذي يلعب دور الأساس في تربية الأولاد. وفق الله كل واحد منا ليكون نموذجا حسنا لأولاده، ويفي بعهده بإيثار الدين على الدنيا، وأن يهتم بإصلاح نفسه بدلا من التفكير في إصلاح الآخرين، إذ من عادة البعض أنهم ينظرون إلى حالة الآخرين دون أن يهتموا بإصلاح حالهم هم. وعندها سنخلف نسلا صالحا. وادعوا أيضا أن نسير على سبل التقوى، وأن ندعو للأولاد بدون انقطاع لكي يجعلهم الله قرة أعين لنا على الدوام، وتستمر هذه العملية بدون انقطاع. آمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.